Listen well. Leave this dungeon. Report to the Hunter Association. Tell them a double dungeon has appeared. Keybearer has entered the temple. تخيل تبقى في يوم من الأيام زي أبطال الأنمي والمانجا اللي بتقراها، تروح لعالم تاني وتكون انت البطل المختار، لكن للأسف بيطلع العالم ده مش زي ما توقعت، بيكون عالم مليء بالمكائد وهناك من يريد قتلك، فتضطر تخفي قدراتك وقوتك. ودي حكاية بطلنا أكيرا، طالب وحيد منعزل عن العالم وغرقان في القصص والروايات، والذي تحول من الطالب الصامت إلى القاتل الصامت. يلا نشوف ازاي. بتبدأ حكايتنا بأحد القتلة المأجورين الخطرين بيستعد بترقب لتنفيذ إحدى مهامه الاغتيالية، لكنه بيتفاجأ إن في قاتل مأجور تاني في المكان، والمشكلة الأكبر إنه بيكون القاتل الملقب بالقاتل الصامت، وهو أخطر وأشهر القتلة في هذا العالم. فبيقول حظي وحش قوي، هضطر اتنافس مع اشهر القتلة على الاطلاق على تنفيذ هذه المهمة، لكني مش هسمح له بالحصول على هدفي. وبيقول له انا وانت عارفين اللي داخلين عليه، مجرد ما فكرنا في دخول عالم القتلة وبيهجم عليه وبيرميه بالسكاكين، لكن القاتل الصامت تفاداها بسرعة البرق وهجموا على بعض وتقابلت اسلحتهم، والمعركة كانت قوية جدا، وتمكن القاتل الصامت انه يطير سلاح القاتل التاني، فحاول القاتل يبغته بسكاكين، ولكن القاتل الصامت تفاداها كالعادة بسهولة بالغة. واثناء محاولة القاتل تنفيذ ضربته النهائية اختفى من امامه القاتل الصامت وظهر خلفه وصد كل الضربات بسهولة. واضح ان القاتل الصامت في مستوى تاني خالص، ونجح انه يصيب القاتل في اجزاء متفرقة في جسده واسقطه. القاتل صدم من قوة خصمه وقال انا متأكد اني وجهت هجمات كتير عليه، لكن اعتقد عندما واجهته الامر ده مش مهم، فمن ضربتين بس اسقطني. حظي التعيس هو السبب، والقاتل الصامت بيقضي عليه تماما، وبعدها بيدخل القصر علشان ينفذ مهمته ويقضي على الهدف. بس بنسيب كل ده ونرجع فلاش باك لحياة القاتل الصامت اللي كان زمان ملقب بالطالب الصامت، واسمه أكيرا، اللي دايما ماسك موبايله وبيقرا قصص وروايات، وتحديدا القصص الخاصة بالانتقال لعالم آخر، ومش مهتم بأي حاجة تانية حواليه. والطلاب بيفضلوا يتهمسوا عنه وبيقولوا احنا تقريبا ما خدناش بالنا انه معانا في الفصل اللي بعد مدة، لانه على طول صامت ولوحده، وأكيرا بيبقى عارف اللي بيتقال عليه لكنه مش فارق معاه. وفجأة بتحصل حاجة غريبة جدا، وبيظهر شيء غريب في الفصل وبينتقل هو والفصل كله لمكان تاني عجيب. محدش كان فاهم ايه اللي حصل ولا هما فين. وفجأة بيدخل رجل عجوز وبيقول لهم الملك عاوزكم. الطلاب لما بيشوفوا لبس الملك والمكان بيتوهوا اكتر. واحد من الطلاب بيصرخ انتوا عملتوا فينا ايه؟ وهنا الملك بيتكلم وبيقول لهم اهلا بيكم وشكرا ليكم على استجابتكم لندائنا من عالمكم البعيد. العالم اللي انتم فيه حاليا اسمه عالم مورجان، وانتم حاليا في مملكة ريتيس البشرية، ودي أكبر دولة في قارة البشر، واحنا حاليا بنتعرض لهجوم من الشياطين. لكن الأسطورة بتقول إن بطل من عالم تاني هو فقط القادر على هزيمة ملك الشياطين. أكيرا لما بيسمع الكلام ده من جواه بيبقى بيرقص، مدى نفس الأمر اللي بيقراه في القصص والروايات اللي بيحبها. فبيقول حلو قوي ده، وبيطلب منهم النائب يظهروا قدراتهم اللي هم أساسا ما يعرفوهاش عن طريق وضع ايديهم على البلورة علشان يعرفوا مين البطل فيهم وصاحب القوى المنشودة. وبيبدأ واحد من الطلاب يتقدم وبيضع يده على البلورة، وبتظهر إحصائياته وقوته. بيكون في مستوى عادي من فئة مروض الوحوش. العجوز بيقول له على الرغم من إن إحصائياتك مش قوية إلا إنك أقوى من أي شخص عادي في هذا العالم. واللي بعده بتكون نفس مستواه لكنها من فئة مبطلة السحر وغيرها معالجة. ولأن العدد كبير فالعجوز بيقول لهم ممكن تشوفوا
حالتكم بنفسكم دون لمس البلورة. لو قلتوا كلمة الحالة في ذهنكم لكن محدش هيشوفها غيرك، فمعظمهم بيعملوا كده. واللي جنب أكيرا قال له ايه يا معلم، انا مهنتي ساحر رياح، انت ايه؟ فأكيرا قال له قاتل. فزميله قال له لايقة عليك قوي. أكيرا بيتعجب لما بيقارن احصائياته مع احصائيات احد الطلاب اللي وضع يده على البلورة، لان ارقامه اعلى بكتير جدا. واخر طالب بيضع يده على البلورة واسمه تسوكاسا بيظهر انه من فئة البطل، واللي بتكون قوته اضعاف الباقيين. الطلاب بيبقوا مش متفاجئين لان تسوكاسا طالب ذكي ورياضي، ده غير انه رئيس مجلس الطلاب، ده غير انه محبوب من الجميع. أكيرا لما بيشوف احصائيات البطل بيتعجب اكتر، يعني لما دي ارقام البطل فلي ارقامي انا عالية جدا بشكل غريب. وبيتساءل هل الملك ده واللي معاه صادقين اصلا في كلامهم عن اسطورة البطل وملك الشياطين، وبيقلق من كشف احصائياته امام الجميع حاليا. فبيستخدم احدى مهاراته الجديدة، مهارة اخفاء الحضور، وبيبقى غير مرئي للجميع. وبعدين العجوز بيقول للكل بعد ما عرفنا فئتكم هنجهز لكم المعدات المناسبة اللي ممكن تحتاجوها، ودلوقتي اتجهوا لغرفكم للراحة. واثناء تحركهم بيلاحظ أكيرا انهم متراقبين، فبيشك ان في حاجة مريبة فعلا بتحصل من وراهم. ولما بيدخل غرفته بيلاقي ملابس مناسبة للمكان اللي هم فيه، فبيرتديها وبيتجه لجمع المعلومات عن المكان ده. وبيلاحظ ان رشاقته قوته اقوى بكتير من قبل كده، وبيستخدم مهارة الاخفاء. وبيسمع الاميرة بتقول للملك ان كل حاجة ماشية تمام على الخطة، فأكد عليها تمنع اي حد من الطلاب دخول غرفة الارشيف. وهنا أكيرا بيتأكد تماما ان نواياهم سيئة. وتاني يوم وقت الفطار بيبقى برضو أكيرا مبكي على مهارة الاختفاء، وبيقول يا ترى أبطل خاصية الاختفاء دي وأقول لهم على اللي عرفته ولا بلاش لما حدش يصدقني. لكن في اللحظة دي بيطلع تسوكاسا وبيقول لأصدقائه طبعا كلنا ملاحظين إن قدراتنا زادت من ساعة ما جينا هنا، والفضل كله يرجع للناس اللي هنا، فلازم نرد لهم الجميل ونساعدهم في هزيمة ملك الشياطين. فأكيرا بيقول في سره غلبان قوي، انت فاكر ان الأميرة والملك معانا يهطل؟ وبعد الفطار وفي أثناء ما بيتلقى الطلاب تدريبهم الأول بيقابلوا المشرف على تدريبهم القائد سران قائد فرسان المملكة، وبيقول لهم بعد شهر من تدريبكم هتدخلوا سرداب لاختبار قدراتكم. وبيكون أكيرا مختبئ كالعادة وبيتابع كل حاجة عن بعد، وبيقول أنا لازم أجمع المزيد من المعلومات. وأثناء ما هو بيتفقد المكان بيحصل اللي ما كانش يتوقعه، بيلاقي سران خلفه وبيكلمه. أكيرا توتر وقال هي المهارة دي ليها مدة مؤقتة ولا ايه؟ لكن الأعجب ان ساران بيقول له ما تقلقش مهارتك لسه مفعلة، انا بس اللي عيني سحرية وبيمنحوني القدرة على رصد التغيرات الحرارية زي اللي صادرة من جسدك، لكن ما تقلقش مش هقول للملك او للأميرة. فأكيرا بيقول له هو انت مش في صفهم؟ فبيقول له في امور كتير معقدة صعب تفهمها حاليا. وبعدها أكيرا حكى له انه كان عاوز يدخل الارشيف عشان يجمع بعض المعلومات عن المكان. ساران سألوا عن مستوى مهارة الاختفاء عنده، أكيرا قال له في أقصاها لكن باقي المهارات في المستوى الأول ومش عارف أرفعها إزاي. فساران بيقول له يا عم أنا هعلمك، والأرشيف مش هتلاقي فيه المعلومات اللي بتدور عليها. فأكيرا كان متحمس جدا، لكن في نفس الوقت قال لازم ألاقي طريقة للرجوع لعالمي لأن عيلتي أكيد قلقانة عليا. فبيسأل ساران إذا كان يعرف طريقة، فقال له للأسف معرفش، بس كل اللي أعرفه إنك لازم تعلي من قدراتك الأول عشان تكون أقوى، عشان تقدر تحافظ على حياتك هنا بدل ما تنهي حياتك في مكان زي ده، وأنا أقدر أساعدك تكون قاتل بارع، وفي المقابل ممكن تعرفني على العالم بتاعك. فبيوافق أكيرا طبعا، وبيبدأ ساران ينفخه في التدريبات وبيحقق فعلا تقدم كبير. وفي وقت لاحق جيل مساعد ساران بيقول له انت رامي الحمل عليا ومركز على تدريب أكيرا لوحده خصوصي. ساران بيقول له أصله مسلي، بيحكي لي عن العالم بتاعه. اليابان بلد البطل الأول، ده غير انه مميز جدا في مستوى قدرة الاختفاء اللي وصلت عنده لأعلى مستوى، لدرجة ان كاميرات المراقبة ما تقدرش تجيبه. فجيل بيقول له ازاي يعني؟ البطل الأول بس اللي قدر يوصل للمستوى ده. وبعد شوية بيدخل عليهم أكيرا ومعاه كتاب غريب جايبوه من أرشيف الأصل لكنه مش فاهم منه حاجة، وبيطلب من ساران يساعده في فهمه. فبيقول له ساران انت ليك في الرعب، اللي في يا سيدي عبارة عن خطط انقلابية وانا اللي كاتبه بنفسي وخليته يشبه كتاب
الوصفات وأخفته في الأرشيف. بص، الملك بتاعنا مستعد لدفع أي ثمن مقابل إنه يغير قوانين عالمنا، لكننا لا يمكن نسمح بحدوث ده. لكننا في نفس الوقت كفرسان مدينين للعائلة الملكية. أكيرا قال له اللي فهمته من الكتاب إنك بتحاول تنهي حكمه بطريقة سلمية، لكن الأمر هيكون أسهل لو قتلته، وأنا أقدر أعمل ده بكل سهولة، وأنا أصلا مش من العالم ده، وكنت هموته لما تسللت المكتب وبس مسكت نفسي في آخر لحظة. فصران بيقول له خير ما عملت، اهدى كده، انت مش مضطر تكون قاتل، كن قاتلا يقدر الحياة علشان تعرف ترجع عالمك بسلام. فأكيرا قال له عندك حق، انا عايز ارجع لأمي وأختي، بطل مش قاتل، لكن معلش انا مش فاهم انت بتعاملني كده ليه، وواثق فيا قوي وبتحكي لي اسرارك وخطة الانقلاب كمان، اشمعنى انا يعني؟ فصران بيقول له علشان انت غيرهم وانا متوقع منك كتير، ومش قصدي على احصائياتك يا صديقي، لكنك ماشي بدماغك وبتفكر بعيد عن القطيع، وفقط من تحمل الكثير من المحن وتجاوزها هو بس اللي يقدر يعمل ده. فأكيرا سرح وقال له انا من صغري عايش جوه قوقعة، عايش في الخفاء بعيد عن الناس، لدرجة ان محدش كان بيلاحظ وجودي في الاساس. فصران بيقول له تقصد ايه؟ فأكيرا قال له اقصد ان محدش احترمني كده قبل كده. فصران قال له خلاص انا هستغل ده وهطلب منك تساعدني في انقلابي على الملك قبل ما ترجع عالمك، وده سر بينا طبعا. فأكيرا قال له هفكر. وبعد مرور شهر وانتهاء التدريب بيستعد الطلاب للذهاب للسراديب لاختبار قدراتهم، وفي وسط احتفال الناس والأطفال بينهم لاحظ أكيرا بنت شابة بتراقبهم، فاتجه ليها وسألها مركزة معانا ليه كده؟ فبتقول له الناس شايفينك انت واصحابك ابطال، لكن انتوا ما تعرفوش احنا ضحينا بايه عشان تكونوا هنا. فأكيرا تعجب من كلامها وسألها ضحيتوا بايه يعني؟ فالبنت قالت له اعرف بنفسك وبقى قول لي اللي عرفته المرة اللي جاية، انا متأكدة اننا هنتقابل تاني. وبتمشي وبيبدأ تدريب المتاهة اللي بتكون عبارة عن مدعكة من قتل الوحوش اللي بتطلع لهم من كل حتة، والمكان بيبقى مليء بالفخاخ والوحوش اللي ما بتخلص. تسوكاسا بيقضي على وحش وبيقول للقائد ساران مش المفروض نتراجع دلوقتي ولا ايه؟ الكل تعب. فالقائد بيقول له معاك حق، انتوا كنتوا ممتازين مقارنة بأول مرة ليكم. وبيستخدم ساران السيف المقدس اللي بيطلق طاقة مرعبة بتقضي على كل الوحوش اللي أمامهم وبتفتح ليهم مخرج، لكن أول ما بيطلعوا منه بيلاقوا في وشهم مجموعة كبيرة من الوحوش أكتر من اللي كانت تحت، فبيتوتروا. لكن تسوكاسا افتكر قنبلة الدخان اللي بتبعد الوحوش اللي الأميرة ادتها له وقالت له استخدمها وقت الحاجة، وفعلا بيستخدمها وبيرميها على الوحوش. لكن الصدمة بيظهر من وسط الدخان بدلا من الوحوش الصغيرة دي وحش المونيتور العملاق. تسوكاسا صعق، مستحيل، ازاي ده حصل؟ جيل بيتعجب ازاي وحش قوي زي ده متواجد في الطوابق العلوية، وبسرعة بدون تفكير بيهجم أكيرا على الوحش من الخلف وبيطعنه بسلاحه. لكن الصدمة ان سلاح أكيرا مش بيقدر يخترق جسد الوحش وبيتكسر بسهولة، وبيوجه للوحش ضربة مميتة، لكن أكيرا بيتفاداها وبيتراجع للخلف. وتسوكاسا بيحاول يمسك سيفه عشان يساعد أكيرا، لكنه بيكون مش قادر لأنه أصيب نتيجة انفجار قنبلة الدخان. فأكيرا بيقول له ما تتحملش على نفسك، انت دراعاتك مكسورة. تسوكاسا قال له ما انا لو ما حمدش فصلنا مين هيحميه؟ أكيرا وهو بيهجم تاني على الوحش بيقول له خليك مكانك، احنا هنحمي نفسنا، مش ده اللي احنا بنتدرب عشانه. فتسوكاسا بيقول له انا البطل ودي مسؤوليتي، ازاي مش هقدر احميكم؟ فأكيرا بيسأل اصحابه اذا كان في حد فيهم مبطل سحر، فبترد على زميلته بتقول له ايوه انا. فبيطلب منها أكيرا انها تساعد تسوكاسا وتبطل السحر اللي اتصاب فيه، وفعلا زي ما توقع أكيرا بيكون عليه اللعنة وبدأت فعلا تتفك. أكيرا بيطلب منها تكمل علاجه وبيتجه ناحية الوحش لمساعدة الباقيين، وبيقول للقائد ساران انا هنا علشان اجرب تدريباتك ليا واساعدك في هزيمة الوحش. فساران بيقول له تمام استنى شرطي، وبيستخدم ساران السيف المقدس وبيجمع قوة وميد البرق وبيوجهها على الوحش اللي فعلا بتسيطر عليه. وخلف الوحش بيستعد أكيرا لتنفيذ هجمة قوية، فعل مهارة الظلال وبيوجه ضربة للوحش وبيقدر يكتفه ويسحبه تحت الأرض وبيقضي عليه. لكن أكيرا مش بيكون قادر يسيطر على مهارة الظلال تماما، فساران
بيقرب منه وبيقول له حاول تهدى، وفعلا بيهدى أكيرا وبيقدر يسيطر عليها. فساران بيقول له واضح ان المهارة دي استنفذتك. فأكيرا بيقول له المهم اننا نجونا. وتاني يوم ساران بيشكر أكيرا وبيقول له احنا نجونا بفضل. فأكيرا هو اللي بيشكره لانه ساعده على السيطرة على مهارة الظلال. القائد ساران بيقول له خلي بالك عشان المهارة دي قوية جدا وبتستنزف اللي بيستخدمها، حاول ما تستخدمهاش كتير الا للضرورة القصوى. وبعدها بيديله القائد ساران سيف وبيقول له ده سيف البطل الاول، هو اللي صنعه بنفسه. فبياخده أكيرا وبيقول له اشمعنى بتديهولي انا وليه ما اديتوش للبطل تسوكاسا. فساران بيقول له البطل يمتلك سيفه المقدس، غير ان الملك هيلاحظ حمله السيف زي ده وانا سرقته من مستودع الاسلحة الملكي، فهتبقى مشكلة ليا. فبيشكره أكيرا وبيقول له تمام قبلت السيف. ساران بيقول له هتلاقي اسم السيف مكتوب جنب مقبضه. فبيطلع أكيرا السيف وبيقرا اللي عليه وبيعرف ان اسمه السيف الليلي السماوي، وبيلاقي كلام تاني مكتوب عليه أتمنى أن يجد هذا طريقه إليك يا خليفتي وأن يرشدك في وقت الشدة. فبيتحمس أكيرا وبيقول نفسي أقابل البطل الأول. فساران بيقول له وأنا كمان. وبالمناسبة اللعنة اللي أصابت تسوكاسا قوية جدا ومخصصة لإضعاف الأبطال تحديدا. فساران بيقول له أنا عارف مين ورا اللي حصل. وفي الجانب الآخر بنلاقي الأميرة بتجهز لعنة جديدة لإضعاف البطل تسوكاسا، لكن فجأة بيدخل أكيرا بسيفه وبيدمر اللعنة اللي بتحضرها. فبتقول له بجاحة أنت مين وإزاي تدخل هنا؟ فبيقول لها دي اللعنة الجديدة اللي بتجهزيها للبطل تسوكاسا. فبتقول له أنت مش مكسوف من نفسك إزاي تدخل حجرة سيدة؟ فبيقول لها السيدات لا يستخدمن اللعنة للسيطرة على الآخرين، أنت مجرد ساحرة شمطاء، قولي لي بقى بتعملي كده ليه وإيه هو هدفك؟ فبتقول له أنا بنفذ أوامر الملك. فبيسيبها وبيمشي. وبعدها بنشوف الأميرة بتفتح دولاب اللعنات بتاعها اللي فيه لعنات باسم كل واحد. وفي وقت لاحق بيدخل أكيرا على ساران ويقول له أنت كشفت هويتك للأميرة. فبيقول له أكيرا كنت عايز أعرف السبب ورا اللي هي بتعمله لكن ما قدرتش أعرف. فساران بيقول له هي دلوقتي مجرد دمية في إيد الملك، روح نام دلوقتي بس ما تنامش في القاعة الملكية لأن الأميرة هتلعن كل اللي في القصر ما عدا البطل، لكن في نفس الوقت مش هتقدر تعمل لك حاجة لأنها ما تعرفش أي معلومات عنك وعن قوتك. فأكيرا بيقول له أنت كده قصدك إنها هتحاول تقتلني على طول بدل ما تلعني. وبعدها أكيرا بيقول له أنت مش زعلان مني علشان كشفت نفسي؟ فساران بيقول له لا خالص، ده جزء من طيش الشباب ومن واجبنا احنا ككبار ننصحكم. فأكيرا بيقول له يا ريت كان في كتير منك في العالم بتاعي. ساران بيقول له خلاص لو كده خدني معاك وانت ماشي، انا عايز اشوف العالم بتاعك اصلا. وتاني يوم بيصحى أكيرا اللي كان نايم في الحديقة وبيتوجه ناحية القصر، فبيلاقي زحمة وبيشوف تسوكاسا فبينادي عليه وبيقول له كنت فين؟ أكيرا بيقول في سر واضح ان اللعنة قد كسرت وبيقول لتسوكاسا كنت نايم، ايه بقى السبب الزحمة دي؟ فتسوكاسا بيقول له القائد ساران. وقبل ما يكمل كلامه بيجري أكيرا وبيلاقي القائد ساران مطعوم بسيف واقع على الأرض، فبيبقى مصدوم من المنظر وبيسأل ايه اللي حصل. فبيردوا عليه باقي الطلاب وبيقولوا له كفاية تمثيل، مش الخنجر اللي مضروب بيه ده هو الخنجر بتاعك اللي كنت بتستخدمه. فأكيرا بيقول لهم ما انت شفتوه اتكسر حتت أثناء تدريب السرداب. فبيقول له أحد الطلاب انت دايما مريب أصلا، بتختفي فجأة وبتظهر وقت التدريب وظهرت فجأة في السرداب. فأكيرا بيتساءل هل أصابتهم لعنة الأميرة؟ وبيبدأوا الكل يتهجموا عليه بالأسئلة وبيقولوا له قول لنا كنت فين وقت اللي حصل، جاوبنا انت المشتبه الأول. فبيواجههم تسوكاسا وبيقول لهم اهدوا شوية، لا يمكنكم اتهامه بالقتل لهذا السبب فقط. وبيظهر الملك وبيوجه التهمة لأكيرا فعلا وبيقول له انت اقترفت ذنب عظيم بقتلك لقائد الفرسان وهتتحاكم علشان تاخد جزائك. وبتظهر الأميرة بجوار وهي بتحاول تداري سعادتها بالتخلص من أكيرا. وهنا أكيرا بيقول لنفسه عرفوا يوقعوني، وبيفعل أكيرا مهارة الاختفاء فبيتصدم الجميع من اختفائه المفاجئ. وهنا الملك قال للكل دوروا عليه هو لسه قريب. فأكيرا وقف ورا جيل وهمس باسمه، فجيل بيقول له ده انت أكيرا، انا عارف ان القائد ساران اتقتل على يد قتلة الملك الشخصيين واسمهم غربان الليل وبيدوروا عليك انت كمان. القائد ساران ساب لك حاجات في غرفته، خدها واهرب من هنا. فبيروح فعلا أكيرا للغرفة وبياخد الحاجة وبيمشي. وفي القصر الملك بيقول للأميرة انا مش مصدق ان ساران قتل بالسهولة دي. فالأميرة بتقول له انا انتهيت من لعن الجميع ما عدا البطل، مش ناقصنا حاجة غير حجة لشن حرب على الشر. فبيقول لها هنحتاج الطلاب دول علشان يكونوا بياضك فعالة لينا، اما أكيرا فهيقع في خندق قريب، بس اطلبي من غربان الليل مطاردته برضه احتياط.
الخياطي، فبتقول له سمعا وطاعة. وبنروح لأكيرا اللي بيتذكر كلام ساران لما قال له لو لقيت نفسك هربان فما فيش أفضل من السراديب للاختباء بها، بس خلي بالك كمية المية محدودة، ولو عايز تعرف طريقة رفع مستوى فئتك هتلاقي الجواب برضه في السرداب. كل ما تتعمق فيه أكتر هتلاقي وحوش أقوى، وخلي بالك إن خاصية الاختفاء عندك مش هتنفع قدام الوحوش اللي عندها حاسة الشم والسمع قوية، لكن لو قدرت ترفع مهارة القتل هتكون قادر على إخفاء رائحتك وأثر أقدامك وبصمتك الحرارية كمان. فبيقول أكيرا قدامي تدريب كتير، وأثناء ما هو بيتدرب وبيقضي على الوحوش بيتذكر تاني كلام ساران لما قال له إن كل التدريب ده يستاهل، لأن لما مستوى فئتك يوصل للمئة ستكتسب مهارة مميزة ستساعدك على النجاة في هذا العالم بالتأكيد. ولما أكيرا حاول يعرف منه مهارتي، ساران قال له الأول روح لسرداب كانتينين وهزم الزعماء اللي هتقابلهم بعد كل 10 طوابق. وبيكمل أكيرا تدريبه وبسيفه بيقدر يخلص عليهم ويوصل لحجرة الزعيم. وبيتذكر تالت كلام ساران لما قال له لو دخلت غرفة الزعيم مش هتقدر تطلع منها إلا لو قتلته، ولو قدرت تعمل ده قدراتك هتتطور بشكل هائل. وأول ما بيدخلوا الغرفة بيظهر الزعيم أمامه، فبيرفع سيفه أكيرا وبيبدأ في مواجهته، فبيبخ عليه الوحش مادة لكن بيقدر أكيرا يتفاداها، لكنه بيتلقى ضربة قوية من الوحش فبيحاول يقاوم، وهو بيقول لو مت مش هقدر أرجع البيت غير إني عايز أنتقم للقائد ساران. وبيضربوا الوحش ضربة قوية تانية بتطيره. أكيرا بيسقط على الأرض وبيحاول يقوم مرة تانية وبيقول هقاتل بأقصى قوتي، وبيفعل مهارة سحر الظلال وبيوجهها على الوحش اللي بتمزقه لقطع صغيرة. ولأن إصابات أكيرا تجاوزت الحد المسموح به تم تفعيل مهارة الظلال تلقائيا لتفعيل وضع التعافي التلقائي، وده يحتاج مخزون طوارئ الطاقة السحرية. وفي الناحية التانية بقى في القصر بنلاقي الطلاب مجتمعين وبيطلب منهم البطل تسوكاسا انهم يتجهوا لقتال ملك الشياطين، فبيقولوا له انهم لسه بيعانوا من صدمة قتل أكيرا للقائد ساران ومش بيلاقي اي استجابة من الباقيين اللي تقريبا شبه نايمين. فبيقول في باله دي اكيد لعنة الاميرة اللي قال عليها نائب جيل، فبيقول لهم خلاص انا هروح لوحدي. فبيقوم كيوسوكي وبيقول له انا هاجي معاك، وفجأة بيلاقي استجابة من الجميع انهم هيروحوا معاه هم كمان، وبيخرجوا بسهولة من القصر وده خلاهم يتساءلوا عن السبب. فتسوكاسا بيقول لهم ان الملك هو اللي امر بخروجنا لقتال ملك الشياطين فاكيد مش هيوقفونا واحنا خارجين. فتسوكاسا بيسألهم عن سبب انضمامهم ليه، فبترد عليه مبطلة السحر وبتقول له اعتقد ان كل اللي هنا ما تصابوش باللعنة، انا مبطلة سحر عشان كده اقدر اقاوم اللعنات، ومؤخرا اصبحت قادرة على استشعار اصابة شخص اخر باللعنة. اما كيوسوكي فبيقول له وانا اعتقد ان اللي عملته له علاقة بده، انا فاكر اني كسرت بلورات مسحورة في حجرة غير مألوفة بس ذاكرتي مشوشة عن الموضوع ده، كسرتهم بالسيف ده اللي مش عارف مصدره اصلا. وبيشوفهم النائب جيل من شرفة القصر وهو ماشيين وبيقول كويس قدرتي على التلاعب بالاخرين اقوى من اللعنة، وبكده اكون نفذت اخر اوامر القائد ساران بابعادهم عن هنا. اتمنى لكم رحلة موفقة ايها الابطال القادمين من عالم اخر. اما كيوسوكي فبيتمنى لو يقدر يتواصل مع أكيرا تاني ويساعده، وبنعرف انه يعرف أكيرا من مدة بحكم ان اخواتهم الاتنين اصدقاء. وفي نفس اللحظة بيكون أكيرا بيحلم بكيوسكي فبيقلق عليه وعلى امه واخته. بيقوم بعد انتهاء التعافي وهو بيقول انا مش حاسس باي تعب، وبيظهر لوحة الاحصائيات وبيلاقي احصائياته ارتفعت جدا، لكنه بيلاحظ ان نقاط حياته ممتلئة بالكامل على الرغم من ان المفروض ضلوعه اتكسرت والسم انتشر في ساقه، وسحر الظلال ارتفع للمستوى الخامس، وباقي المهارات ارتفعت بمستويين، ومبقاش فاهم اوي اللي بيحصل. وفجأة بيهجم عليه وحش سلايم، لما بيهاجمه بيتلاشى وبتظهر فتاة من الالف وبيقول واضح ان ده وقت استخدام المهارة الغريبة، وبيفعل مهارة عين العالم اللي بيقدر يشوف بيها ومضات حياة اللي قدامه، لكنه ما بيقدرش يستحمل المهارة كتير فبيلغيها. وبعد شوية بتفوق الفتاة فأكيرا بيسألها انت مصابة؟ فبتقوله لا انا تمام. فبيتعجب لانه لما فعل المهارة كان شاف ان نقاط حياتها انخفضت ل 2%، وبيلاحظ ان هي كمان تمتلك مهارة عين العالم، وبتسأله انت ايه اللي جابك هنا؟ فبيقول لها عشان اعلي مستوايا. وفجأة بتفقد وعيها لانها مصابة بالحمى، فأكيرا بيهتم بيها وبيقدم ليها الاكل، وبتقول له انها احد افراد العائلة الملكية لبني جنسها. وتاني يوم بيكمل تدريب وبيوصل لطابق فيه تنين قوي مرعب، فبيبدأ في مواجهته رغم ان أكيرا فعل مهارة الاختفاء الا ان التنين بيقدر يهاجمه ويسقطه. فالفتاة بتقول له وزع طاقتك السحرية حواليك، فبيقول لها ده مستحيل مش هعرف اعمل كده، وبيفعل سحر
سحر الظلال لتعطيل التنين، وبيهجم عليه وبيطعنه في عينه وبينجح في القضاء عليه. وفجأة بتحصل حاجة غريبة، التنين بيشع نور أبيض قوي، وفجأة تحول إلى قط عملاق أسود على رأسه علامة مريبة. أكيرا وإيميليا صدموا. إيميليا بتستخدم مهارة عين العالم وبتقول هو حاليا ضعيف لكنه حي ويملك القدرة على تغيير الشكل، لأن كان من المستحيل أصلا إن التنين يهزم قصادنا بالسهولة دي. ده وحش اسمه القط الأسود. أكيرا بيسألها إذا كانت عرفت كل ده عن طريق استخدام مهارة عين العالم، فبتقول له ايوه. انت مش بتستخدمها؟ فبيقول لها للاسف مش بعرف اتحكم فيها، ممكن يكون لازم ارفع مستواها الاول. وفجأة بيفوق القط اللي بيقول لهم انا تحولت تنين عشان اتسلى مش اكتر، لكن واضح اني تماديت في الامر. وهنا اكيرا بيتعجب انت ازاي بتتكلم؟ فبيقول له سيد الشياطين صنعني عشان اكون وحش فائق الذكاء، وبيبدأ يقلل من اكيرا لانه بشري. فاكيرا وهو بيلعب بسلاحه قال له انت لسانك طويل لكنك اكيد عارف وضعك الحالي وان ممكن اقضي عليك بسهولة، خصوصا ان الضرر اللي حصل ليك هيخليك تتحرك بصعوبة. فالقط بيقول له مش فارق معايا، اعمل اللي انت عاوزه لكني لازم اوصل لك رسالة سيد الشياطين الاول. وبيقوم وبيقول له تعال الى فولكانو ارض الشياطين، هستناك في قلعتي في الاعماق. اكيرا بيتعجب وبيسأله سيد الشياطين يعرفني منين اساسا عشان يبعت لي رسالة؟ معنى رسالتك دي ان هو عارف اني هاجي هنا. فالقط قال له انا معرفش حاجة، دي رسالة وانا وصلتها ودلوقتي انا قمت بدوري، اقتلني بقى. لكن اكيرا بيرفض يقتله. فالقط قال له مش المفروض البشر بيعتبروا باقي الاجناس اعداء؟ اقتلني وخلص. اكيرا قال له انا ماليش دعوة بالكلام ده، انا اصلا مش مقتنع بكون الشياطين هم الاشرار في هذا العالم. فاميليا بتقول له بس باب الغرفة دي مش هيفتح الا لو قتل الزعيم او احنا اللي متنا. فاكيرا بيقول لها عارف. فالقط بيقول له طب ليه مش عاوز تقتلني؟ فقال له لاني بحب القطط وما ظنش ان هقتل قط بفراق جميل زيك، غير كمان اني بقدر اتكلم معاك على عكس بقية الوحوش، فدي حاجة حلوة. فالقط بيقول له حلو، افضل اتريق عليا كده لحد ما تموت هنا من الجوع. فاكيرا بيقول اكيد في طريق سري او طريقة تانية للخروج من هنا. ايميليا بتفكر شوية وبتقول له في طريقة انك تعمل عقد مع الوحش، فلو خليته حيوانك الاليف هيبقى بالشكل ده مش هو الزعيم وبالتالي هيفتح الباب. فالقط بيقول الكلام ده نظريا بس صح، لكن الطقس ده هيتطلب ان يكون السيد يملك تحكم مثالي في الطاقة السحرية ومستحيل يكون الشخص ده كده. فإيميليا بتقول له انت ما شفتش اللي اكيرا عمله ولا ايه؟ والطاقة اللي استخدمها، والشخص الوحيد اللي يقدر يعمل ده هو بطل الاسطورة فقط. انا متأكدة ان اكيرا مؤهل لعمل الطقس ده، لكني مش متأكدة اذا كان الباب ده هيفتح ولا لا. فاكيرا قال طب وايه المشكلة لو فشلت؟ فالقط بيقول له بسيطة، هيموت حد فينا او يمكن احنا الاتنين. فاكيرا بيقول قشطة يلا نعمل الطقس بقى. ايميليا بتقلق عليه لكن اكيرا بيصمم وبيبدأ يسمع كلام ايميليا وينفذ خطوات الطقوس. واولها بيسمي القط يور، وبعدها بيحط ايده على القط ويخلي طاقته السحرية تتدفق ليه، وبالفعل طاقته بتتدفق للقط وبتظهر كرة من الطاقة حواليهم. وقتها اكيرا بيشوف نفسه داخل عقل القط وبيشوف مدينة مدمرة والنار في كل مكان وبشر تحت الدمار وعلى قمة احدى المباني. بيشوف القط اللي بيسبب المزيد من الدمار وبيقتل في البشر، فبيحاول يوقفه. هنا القط بيلف ناحيته بيوجه لي ضربة سحرية مميتة. اكيرا بيحاول يتصدى لكنه بيسقط، لكنه بينزل على رجله واقف لكنه برضه بيصاب. القط وقف امامه بهلته المرعبة وقال له طلع سيفك واقتلني، لو انت مت هنا هتموت في الواقع، فقط لي هو الطريقة الوحيدة لنجاتك. وبيهجم على اكيرا تاني بضربة سحرية مرعبة. اكيرا بيتفاداها لكن القط بيبغته بضربة تانية سريعة وبيصيبه إصابة قوية. أكيرا بدأ ينزف بشكل كبير، وهنا إيميليا بتستخدم قوتها وبتعالجه. أكيرا بدأ يستعيد نفسه ووجه هجوم خفيف على القط اللي تصدى ليه بسهولة. وهنا القط قرر يستخدم أقوى ضرباته وبيوجه ضربة مميتة بمخلبه، فأكيرا ساب الضربة تخترقه. القط تعجب وقال له كل اللي كان مطلوب منك إنك تقتلني وبس. أكيرا وهو بينزف بيقول له أنا مش عايز أقتلك وأنا عارف إنك كمان مش عاوز تقتلني
تقتلني؟ فالقط قال له انا وحش. اكيرا رد عليه بنفس رده السابق وقال له هو عشان انت وحش تقتل باقي الاجناس؟ فقال له هي غريزة مش اكتر. اكيرا حط ايده على ايد القط وقال له انا خلي بالي منك بعد كده، وهحرص اخليك ما تتسببش في دمار زي ده مرة تانية. وهنا واحدة واحدة بيبتدي يختفي العالم ده وبيتفعل العقد بينهم بنجاح. إيميليا كانت سعيدة ان اكيرا لسه على قيد الحياة، وبيبدأ التلاتة يتعرفوا على بعض، وفجأة بتظهر نفس الطلاسم اللي نقلت اكيرا من عالمه الحقيقي الى هذا العالم السحري، ودي بوابة نقل آني. والقط بيقول له ده المخرج اللي اتفعل بما اني ما بقتش الزعيم، لكنهم بيقرروا يفضلوا شوية في المكان لحد ما القط يتعافى بشكل كامل وهو يتعرفوا على بعض اكتر. اما بقى تسوكاسا وباقي الفرسان كانوا وصلوا لاحدى البلاد، وليشاع ان اللي اسسها احد الابطال السابقين، فبيبقوا مبهورين بجمال البلد اللي بتبقى مبنية بالطابع الياباني القديم، فبيأجروا مكان يرتاحوا فيه. وبعدها البطل تسوكاسا بيسألهم هنعمل ايه بعد كده، خصوصا ان الفلوس اللي معانا قربت تخلص. وواحد منهم بيقول احنا ممكن نشتغل مغامرين، ووقتها نقدر نجمع فلوس كويسة ونقدر نمارس المهنة دي بعد التسجيل في النقابة. فتسوكاسا بيقول حلو، لكن الاول لازم نجمع شوية معلومات عن العالم اللي احنا فيه ده، لاننا ما نعرفش اي حاجة عنه. في واحد بيقترح انهم يبدأوا يتكلموا مع الناس اللي موجودين في البلد دي ويدوروا على الكتب الموجودة ويقروها. واحد تاني بيقول طب ما فيش اي طريقة نرجع بيها تاني لبلدنا؟ فالبطل تسو بيقول اسرع طريقة للعودة هي هزيمة ملك الشياطين زي ما قال الملك، ولو احنا قدرنا نبقى اقوياء وابطال حقيقيين هنقدر نتفاوض معاه على طريقة الخروج من هنا. وعشان كده بمجرد ما نجمع المال الكافي هنتجه لقارة الشياطين. فكيوسومي قال له الاول لازم ندور على اكيرا، واظن اننا لو فضلنا هنا الفترة هنقابله. قدرة الحدث عندي بتنبئني انه اقوى مننا كلنا، عشان كده اظن انه هيكون من الخطر مواجهة سيد الشياطين من غيره. وبعضهم بيوافق على الاقتراح ده، لكن واحد بيقول ازاي ده قاتل القائد سران. فكيو بيقول له احنا اتكلمنا في الموضوع ده قبل كده وتأكدنا ان اللعنة كانت مأثرة على عقلنا وانه بنسبة 100% بريء. وعشان في شوية اختلاف في الرأي بيسألوا القائد تسو عن رأيه، فبيقول لهم ما فيش شك ان اكيرا مش غريب عننا، وما فيش شك كمان انه اقوى واحد فينا، لكني ما توقعش انه هيفضل التعاون معانا لانه انطوائي اصلا، وانا وهو مثلا زملاء من الحضانة، لكنه لحد دلوقتي ما يعرفنيش. كيو بيأكد كلامه بيقول هو فعلا ما بيفضلش العمل الجماعي، وانا عارف ده لاني برضو كنت معاكم من الحضانة. تسو بيقول احنا معانا السلاح اللي يقتل ملك الشياطين اللي هو السيف المقدس الخاص بالبطل، ولان اكيرا ما فيش سبب يدعو للتعاون معنا نظرا لفارق القوى الكبير بيننا، فهيفضل يشتغل لوحده. احنا ممكن نطلب منه يتعاون معانا في حالة واحدة لو قوتنا بقت قريبة من قوته، وعشان كده احنا هنستنى اكيرا هنا وهنستخدم الوحوش اللي في المنطقة للتدرب عليها ورفع مستوانا. فبيوافق الكل على كلامه. وفي الاثناء دي بقى ايميليا بتحكي لاكيرا عن ماضيها وان تم خيانتها ومحاولة قتلها من اقرب الناس ليها، واجبرت على ترك موطنها، لكنها نجت وانجرفت على ضف النهر، لكن ابتلعها وحش سلايم. ولما فاقت لقت اكيرا قدامها، فاكيرا بيقول لها انت لازم ترجعي بلدك وتسوي امورك هناك. فقالت له ما بقاش في لازمه، ما بقاش ليا حاجه هناك. اكيرا بيقول لها لازم تقابلي اختك الصغيره وتفهمي منها ايه السبب قلبتها عليكي. فقالت له صعب. واكيرا بيبدا يحكي لهم عن اخته الصغيره ووالدته المريضه، وبيقول لها ان افراد العيله على طول بيتخانقوا لكن الدم عمره ما يبقى ميه. وبعدها بيقولوا له انت اكيد عيلتك وحشاك جدا. فبيقول لهم ايوه لكني مش همشي من هنا غير ما اخلص حاجه كده. انا طول حياتي شخص انطوائي وحيد، عمري ما حاولت اجذب انتباه اي حد ليا، عشان كده كان من المنطقي ان مهاره اخفاء الحضور هي احدى افضل قدراتي، لكن شخص واحد بس اللي قدر يكشفني وعلمني ازاي اقدر انجو في العالم ده، لكن الاوغاد قتلوه. كان ممكن يكون لسه حي لولا تورطه معايا. وبيظهر حواليه قوه مرعبه بترعبهم، وهو بيقول انا مش هرجع لبيتي قبل ما انتقم للقائد سران. ايميليا بتصرخ فيه وبترجعه لوعيه، والقط بيقول له خلي بالك تعطشك للانتقام ممكن يسيطر عليك. وبعدها بيقول له انا اعرف القائد سران اللي بتتكلم عليه، وكمان ايميليا بتكون عارفاه. فاكيرا بيتعجب. القط بيقول له هو مشهور جدا بين قادة الفرسان. وبعدها القط بيقول له خلي بالك عشان لو حد فينا مات التاني هيموت، واحنا كمان نقدر نتخاطر ذهنيا مهما طالت المسافة بيننا. وبعد ما بيتعافى القط يورو بيقرروا يخرجوا من الغرفة، واكيرا بيسأل القط اذا كان يعرف بوابة النقل الآني دي هتنقلهم فين. فبيقول له لا. ايميليا بتقول له انا سمعت ان البوابات الزرقاء
الزرقاء بتنقل الشخص للمكان اللي يتمناه. فبيدخلوا البوابة وأكيرا بيقول لنفسه للحظات تمنيت إن البوابة دي تنقلني عند أختي ووالدتي، لكن شلت الفكرة على طول من دماغي وهسيب البوابة تنقلنا لمكانها العشوائي. وبيخرجوا فعلا من الغرفة وبينتقلوا لمكان تاني. إيميليا بتصدم لأنهم اتنقلوا لقارتها، فبتبقى متعجبة لأنها ما تمنتش ده. وبيبقى في حد شايفهم وبيستعد للهجوم على إيميليا. أكيرا بينتبه وبينقذها، فبيترمى سهم تاني. أكيرا بيتصدى ليه بخنجر وبيتجه للمهاجم وبسرعة خارقة بيوصل عنده وبيهدده بسلاحه وبيخضعه. إيميليا لما بتشوف مهاجمهم بتعرفه وبتقول ده ليام بيقول لهم أنا شفت ضوء غامض ساطع فجيت عشان أشوف ده إيه، لكني لقيت المجرمة اللي تخلت عن بلادها. أنت ما بقيتيش أميرة وما بقاش ليكي مكان بينا، فاللي رجعك تاني اهربي زي ما عملتيها قبل كده. وهنا أكيرا بيديله ضربة وبيفقد الوعي لأنه صدع منه. وبعدها بيكتشفوا إن تم محاصرتهم من عدد كبير من جنود الإلف. وبعدها بتظهر أختها الصغيرة كيلكا وبتقول لها مش مصدقة إنك تجرأتي ورجعتي هنا تاني، لكنك المرة دي هتدفعي ثمن الخطيئة اللي عملتيها في حقي يا طفلة الخراب. وارجع فلاش باك علشان نعرف ليه إيميليا طردوها من مملكتها. وبنشوف إيميليا وهي بتتمشى وراها الحراس، فبتقول لهم ملوش لازمة وجودكم معايا. فبيقولوا لها مش هنقدر نخاطر بيكي خلال غياب الملك. وفي الأثناء دي إيميليا بتشوف أختها وهي بتتدرب مع القائد ليام واتنين من الجنود، واللي بتنجح تطير سيف ليام وبتهزم الجنود. وهنا إيميليا بتقول إن أختها أقوى منها بكتير وبتطور من نفسها كل يوم وبتبقى سعيدة بده. فالقائد اللي مع إيميليا بيقول لها فعلا أختك مذهلة، لكن سموك لازم تعرفي إن انت اللي هتقودي بلادنا. وبنعرف إن ليام كان خطيب إيميليا لكن بدون سبب تركها وقال لها إن ده قرار أبويا مش قراري. وفي اللحظة دي اتدخلت أختها في الكلام وبتقول لها انت عارفة هو سابك ليه؟ لأنك طفلة الخراب. وفي وقت لاحق بتدخل كيلكا على أختها إيميليا اللي كانت واقفة وسط الجنود وبتقول لها انت ارتكبتي خطأ لا يغتفر. وبتحاول إيميليا تدافع عن نفسها وبتقول لها انت غلطانة. وبيرد ليام عليها وبيقول طفلة الخراب مش ممكن تكون وريثة العرش، كيلكا هي الأحق بيه. وبيرفع الجنود أسهمهم في وجه إيميليا. وبنرجع للوقت الحالي وإيميليا بتقول لكيلكا أنا همشي واسيب المكان حالا. فكيلكا بتقول لها انت عايزاني أسيبك تمشي كده عادي؟ لا ما بقاش ينفع تمشي يا طفلة الخراب. وهنا بيتدخل أكيرا وبيقول لها ملوش لازمة الموضوع يكبر أكتر من كده. فبترد عليه كيلكا وبتقول له انت مين بقى وبتدافع عن المجرمة دي ليه؟ فبيقول لها أكيرا أنا مجرد قاتل تعرف عليها مؤخرا. فبتقول له كيلكا لا وكمان تجرأت وأصبت ليام. انت كده يا إيميليا بتزودي جريمة تانية لجرائمك السابقة. فأكيرا بيقول لها مصممة انت تتمادي في الغلط وتقولي عليها مجرمة. يا ترى بقى هي عملت ايه لده كله؟ فكشفت كيلكا عن يدها اللي بتظهر عليها بقايا السم في جسدها وبتقول اختي قدمت لي السم في زجاجة الدواء ومش مسموح لأي حد انه يؤذي افراد العائلة الملكية حتى لو كان فرد من العيلة. وبعدها بتقول لأكيرا فهمت بقى الحكاية. عموما انا بشكرك انك رجعت لينا هاربة. وبتقرب منه وهي بتبص في عينه فبتحاول إيميليا تنبهه انه ما يبصش في عينيها، لكن كيلكا بتقول لها فات الأوان، فعلت قدرتي الآسرة وقدرت استحوذ على قلبه وبكده ما بقاش في حد في صفك. لكن إيميليا بتأمرها انها تعتذر لأكيرا وتبطل الأسر فورا وبتصرخ فيها وبتقول هو بس اللي من حقه يحدد مشاعره وتصرفاته. فبتتعجب كيلكا من جرأة إيميليا في طلبها وبتقول لها انت أول مرة تعلي صوتك عليا. وبيفاجئها أكيرا وبيقول لها اهدي شوية سحرك ما أثرش فيا أصلا. فبتصدم كيلكا وبتقول ازاي؟ فبيرد الكوتيورو وبيقول لها قدرتك لا تفلح مع الأشخاص ذات المستوى العالي. لكنها بتغضب وبتقول ازاي النكرة ده أقوى مني؟ فأكيرا بيقول لها ناديني باللي نفسك فيه بس بعد ما تعترفي قدامنا بتلفيقك التهمة لأختك. أنا أصلا صعب عليا أصدق إنها تقدر تكذب علشان تأذي أي حد. وإيميليا كانت مبسوطة إن أكيرا مش مصدق كل الكلام ده عنها، لا وكمان بيدافع عنها. فبتغضب كيلكا وبتأمر الجنود بقتله وبيبدأ أكيرا يفعل مهارة الظل. لكن فجأة بيظهر أبوها الملك اللي بيأمر الجنود ينزلوا أقواسهم وبيسألهم إيه اللي بيحصل هنا. فبيرد عليه أحد قادة الحراس وبيقول له إن الأميرة إيميليا ارتكبت خطيئة. فبيقطع الملك وبيقول له أنا ما سألتكش أنت وبيوجه كلامه لكيلكا. لكن الجنود هم اللي بيردوا عليه برضه وبيدفعهم عن كيلكا واتهام إيميليا. فبيعرف الملك إنها مفعلة القدرة الآسرة على الجنود فبيأمرها تبطلها فورا وبيقول لها هبقى أشوف عقبك إزاي. وبيعتذر الملك لإيميليا
إيميليا وبيقول لها أنا هخليها تكفر عن ذنبها ومن الجبن إنها تهاجمك بالعدد الكبير ده من الجنود، وبيطلب من أكيرا الرحيل. فإيميليا بتقول له يا والدي أكيرا اللي ساعدني وجابني لهنا. فأبوها بيقول لها ممنوع دخول الغرباء لهنا أيا كان السبب. فبتغضب إيميليا وبتقول له خلاص أنا همشي معاه. فأبوها بيصرخ في وشها وبيقول تبقي غلطانة لو فاكرة إنك هتقدري تمشي كده بكل سهولة، انت خلفتي ومن واجبك قيادة هذه المملكة في يوم من الأيام. فأكيرا بيقول له بس هي اللي من حقها تقرر عايزة إيه. فبيرد عليه الملك وبيقول له خليك في حالك أيها الغريب. فأكيرا بيقول له أنا غريب فعلا وده مش معناه إني مجبر خالص على طاعتك، أنا عندي استعداد أعمل أي حاجة للدفاع عن اختيارها. فبيفوق ليام وبيعتذر للملك إنه اتهزم من أكيرا. فالملك بيقول له هو ده بقى اللي ضربك. وبيكمل كلامه لأكيرا وبيقول له لو كنت جاد في كلامك ومستعد فعلا تعمل أي حاجة فأنا هتحداك في نزال، والمنتصر هو من سيتخذ القرار، وهتقاتل كلكا بدلا مني. وحسب تقاليد الإلف سيقام النزال تحت الشجرة المقدسة. وهم في طريقهم للشجرة المقدسة بتعتذر لي إيميليا على التوريطة دي. فبيقول لها ولا يهمك أنا اللي قررت أتدخل في شؤونك، لكن قولي لي إيه حكاية طفلة الخراب اللي كانت بتتكلم عليها أختك. فبتقول له إن حسب أسطورة الإلف إنه لما بيتولد توأمان فواحد منهم مش هيكون شبه والديه وهيكون طفل خراب يجلب الكوارث لبلادنا. فبيرد يورو بيقول لها هي خرافة قتل الطفل الملعون دي مش بطلت من زمان. فبتقول له بس أنا فعلا ما عنديش لا نفس لون ولا شعر والدي. فبيقول لها يورو بس أنا متعجب إن أقرب الناس ليكي اللي هي أختك بتناديكي بهذا اللقب، أكيد هي عارفة إن ده شيء مؤذي جدا. وأكيرا بيحاول يخرجها من حزنها وبيقول لها بس أنا شايف إن شعرك وعينك في غاية الجمال. فبتتحرج إيميليا من كلامه. وبعدين بيوصلوا عند الشجرة المقدسة فبيفكروا يورو بقدرة إخفاء الحضور، لكن أكيرا بيقول له ملهاش لازمة أنا عايز أحقق نصر قوي بدون القدرة دي. أما إيميليا فبتقول له خلي بالك لأن كلكا هي أفضل مبارزة بين الإلف. فأكيرا بيقول لها أنت مديها أكبر من حجمها مش أكتر، وبيستعدوا للمبارزة. وبترفع كلكا سيفها في وش أكيرا اللي رفض يرفع سلاحه. فبتقول له أنت فاكر إنك هتقدر تهزمني بدون سلاح؟ أنت بتستهزأ بيا. فبيقول لها أنا ممكن ما أقدرش أتحكم في نفسي وأقتلك بالغلط. فبتقول له جرب لو تعرف. وبيقول لإيميليا بعد ما أهزم أختك تقدري تعملي فيها اللي أنت عايزاه. وبتبدأ المباراة وبتوجه ضربات عديدة بسيفها لأكيرا اللي بيقدر يتفاداها كلها وبيجري نحوها وبيقدر يزقها من ظهرها. وبيقول لها أحسن لك تستسلمي قبل ما تتعرضي للأذى. فبتقول له أنت بتسخر مني وبتفعل مهارة تعزيز عنصر الرياح وبتوجهه في وجه أكيرا، وده السحر الوحيد اللي هي بتقدر تستخدمه مهرة فيه جدا. لكن بيقدر برضو أكيرا يتفادى ضرباتها وبيستفزها وبيقول لها بتعيطي ليه. فبتقول له أنت مش شايفني مبتسمة. فبيقول لها أنت بتسمي دي ابتسامة. فبتغضب أكتر ولسه هتهاجمه تاني، لكن أكيرا بيسقطها برجله وبيقول لها وقفي الخلافات دي هي لسه أختك ولسه بتقدرك. فبتقول له كلكا ده مستحيل وبيجن جنونها. ووجهت قدرة الرياح مرة أخرى بعشوائية وطلعت كل اللي جواها من حقد لأختها. وبنرجع فلاش باك عشان نعرف سبب كرهها الشديد لإيميليا، وبنعرف إن الكل كان بيمدح في إيميليا دون النظر لأختها، والكل كان بيهيئها عشان تبقى وريثة للعرش. فبتقول كلكا مفيش حاجة هتوقفني إلا لما استعيد كل حاجة اتاخدت مني. إيميليا بتطلب منها تتوقف لأنها كده هتأذي نفسها. وهنا ليام بيقرب منها وبيديها حاجة وبيقول لها استخدمي دي لإنقاذ كلكا. وهنا إيميليا بتقف على يورو وبتستخدم الحاجة اللي اداها لها ليام واللي بتكون غصن من الشجرة المقدسة اللي بتحتوي على قدرة التطهير. الغصن بيشع نور ذهبي بينتشر في المكان، وقتها كل الجنود بيرجعوا لوعيهم من تاني وتم إبطال قدرة الأسر اللي كانت عليهم. وهنا كلكا بتبكي وبتقول هخسر كل حاجة من تاني وبتزداد غضبا. فبتوجه هجوم قوي ناحية إيميليا وبتقول لها انت السبب تاني. أكيرا بيبقى في اتجاه الضربة وبيقول لو تفادتها اللي ورايا هم اللي هيتأذوا. فبسرعة بيفعل مهارة سحر الظلال اللي بيلتهم هجوم كلكا وبيكون هيلتهمها هي نفسها تماما، لكن أكيرا بيتحكم فيه وبيخليه يلتهمه هو. لكن العجيب ان أكيرا بيتمكن من التحكم فيه، ومش كده وبس لا ده المهارة اتطورت كمان. لكن برضو كلكا مش بتستسلم وبتهجم على أكيرا بسيفها. أكيرا بيتصدى ليها فقط لكنها مش بتقدر تصمد أمام قوته وبتسقط. وبتقول لليام واضح انك أقوى مما توقعت يا ليام عشان تقدر تبطل قدرتي من عليك بسرعة. ده انت حتى ما استنتش وجريت عليها وخليتها تحرر الكل من قدراتي. ليام قال لها بس الكلام ده مش صح. وهنا إيميليا قالت ليها ان ليام من البداية ما كانش تحت تأثير قدرتها
مامتها، لكنه فعلا بيحبها. كلكا مش بتصدقها وبتقول لها انتوا بتسخروا مني تاني، يلا عجبوني، شوفوا هتعدموني ولا هتنفوني ولا هتعملوا ايه. وهنا الملك اتدخل وقال لو حد يستاهل يتعاقب فهو انا. ايميليا ما عملتش ليكي حاجه لكن انا السبب في كل ده. وبيقول لها خليني الاول ارجع ليكي ذكرياتك، فبيبطل قدره النسيان اللي كان مفعلها عليها، وبتتذكر كلكا ماضيها وان ليام كان اقرب حد ليها، لكنها في يوم راحت لمتاهه الوحوش عشان تتمرن لوحدها عشان تكون اقوى بسرعه. وهناك ظهر ليها حد وقال لها الطريقه دي برضو مش هتزود قوتك، واديتها كره ودي نفس الكره اللي الاميره اياها اديتها لتسوكاسا، ده لو تفتكروا يعني او زيها. المهم قالت ليها الكره دي لو استخدمتيها تستدعي وحوش مناسبه جدا لرفع مستواك بسرعه. كلكا فعلا دخلت المتاهه واستخدمت الكره، وقتها ظهر ليها وحوش اكتر واقوى مما توقعت. حاولت تتصدى ليهم لكنها كانت اضعف فطلعت تجري بره المتاهه وهي خايفه، وبرضه لانها عارفه ان الوحوش مش هتقدر تخرج وراها. لكن العجيب ان الوحوش خرجت، فقررت انها تتصدى ليهم وتوقفهم قبل ما يوصلوا للمدينه ويتسببوا في كوارث لشعبها. وفعلا تملكت نفسها وبكل شجاعه بدات تتصدى للوحوش وتقتل منهم على قد ما تقدر، لكن اعدادهم كانت كتيره جدا. وفي اللحظه دي كان وصل ليام مع بعض الحراس لانقاذها وطلب منها تبعد، لكن بغته وحش وقدر يصيبوا اصابه قويه وقتلوا. كلكا اتصدمت، وفي الاثناء دي اللي اديتها الكره كانت بتتابع اللي بيحصل وكانت في قمه سعادتها. وقتها كان ليام مات فعلا، ومن وقتها الشعور بالذنب كان هيفجر عقلها. والدها قال لها وانا اضطريت امسح عقلك عشان تقدري تعيشي. ومن حسن الحظ وقتها ان ايميليا اختك انقذت الموقف واستخدمت سحرها وقدرت تعالج ليام، والكل شاف ده عشان كده الكل كان دايما بيمدحها، وانت الوحيده اللي ما كنتيش عارفه السبب. وعشان ما تفتكريش اي حاجه من دي الكل ابتعد عنك عشان ممكن حد يغلط قدامك فترجعي تتعبي من تاني، بما فيهم انا. وقلت انك لو قدرتي تكسبي هذا النزال هتفتخري بنفسك وترجع لك ثقتك من تاني بدون ما تحتاجي لاستخدام القدره الآسرة. انا كنت عايزك تكتسبي ثقتك في نفسك قبل ما اكشف ليك الحقيقه. فاكيرا بيقول له استغلتني يعني. فبيقول له الملك لكني في الاخر اضطريت اكشف الحقيقه بطريقه لم اكن اتوقعها. وبيعتذر ليام لكلكا وبيقول لها انا اضطريت ابعدكم عن بعض قبل ما تزداد كراهيتك ليها، عشان كده ساعدتك على نفي ايميليا. فكلكا بتقول له يعني فعلا قدرتي ما اثرتش عليك. فالملك بيقول لها ان وقت علاج ليام دخلت ورقه من الشجره المقدسه جوه جسده وده خلاه محصن ضد القدره الآسرة. فليام بيقول لها كان المفروض اوقفك بس ما قدرتش لما شفت مجهودك الجبار في تطوير نفسك وده خطأي. فبتقول له كلكا انا فهمت طيبتك غلط وظنتها اهمال وجبت اللوم على اختي وهي في الحقيقه كانت بتساعدني. قد ايه انا غبيه. فايميليا بتقول لها بالعكس انت مذهله، دي كانت حادثه وانت قبلها كنت بتعملي كل حاجه بحبها، انا عارفه قد ايه انت طيبه. فبتترمى كلكا في حضن اختها وبتبكي. وبيعمل الملك حفله كبيره لاكيرا بمناسبه فوزه في النزال، وبيقول له اكيرا برضو ايميليا من حقها تقرر مصيرها بنفسها. فالملك بيقول له مظبوط انا لسه عندي وعدي بس قولوا لي هتروحوا على فين. فاكيرا بيقول له في الاول هنتجه الى قاره عرق الوحوش لانه افضل مكان للحصول على الاسلحه وصيانتها، وفي الناحيه التانيه تسو وباقي الفرسان لما بيلاقوا ان اكيرا اتاخر بيضطروا يمشوا يتجهوا ايضا لقاره عرق الوحوش. وبعدها بقى بنشوف كلكا وهي بتودع اختها اللي قررت تكمل رحلتها مع اكيرا. وكلكا قالت ليها دي بلدك وتقدري ترجعي وقت ما تحبي. اما اكيرا فبيشكر ليام والملك على حسن استضافتهم طوال الفتره اللي فاتت. وليام بيطلب من اكيرا يخلي باله من ايميليا كويس، والملك بيلمح انه قريبا هيتم خطبه ليام لكلكا وبيقول لهم في موكب كبير هيوصلكم للميناء. اكيرا بيقول له بس مش هيبقى الامر كده مبالغ فيه. فالملك بيقول له الفتره اللي فاتت حصلت حوادث خطف كتير في طريق الساحل. ايميليا بتقول لوالدها ما تقلقش اكيرا قوي وهيقدر يحمينا. والدها قال لها من الطبيعي اني اكون قلقان عليكي ولو كان ينفع كنت وصلتكم بنفسي عشان اتاكد انك هتبقي بخير. فكلكا بتقول انا هوصلها وكمان ليام لا ولكل الجنود، لكن اكيرا بيرفض وبيقول لهم كفايه الموكب اللي هيكون معانا. وفي الطريق بقى اكيرا بيقول ليورو غريبه يعني ما سمعنا صوتك خالص والملك موجود. يورو بيقول له لانه قليلين اللي ممكن يتقبلوا الشياطين والوحوش فكان ممكن اسبب ليك المشاكل لو اتكلمت. اكيرا بيقول له يعني على العقل عشان كده عملت نفسك قط وديع، وبيسخر منه بيقول له كده ممكن ملك الشياطين يتضايق منك لو فضلت تتصرف بأدب كده، هو اكيد بيراقبنا الصح. فيورو بيقول له عيني وداني مرتبطان بالسيدة الشياطين لكنه ما يقدرش يتحكم في تصرفاتي فما تقلقش
انا مش ناوي اخونك. اكيرا بيقول له لو اضطريت وواجهت سيد الشياطين ابقى خليك في الصف، ويورو قال له مش وقته الكلام ده، لما يحصل نبقى نشوف. لكن فعلا ملك الشياطين نفسه يقابلك النهارده قبل بكره. ايميليا بتقول لاكيرا ممكن يكون سيد الشياطين عاوزك حليف ليه لانك امبارح كنت جامد جدا. يورو بيأكد على كلامها وبيقول ممكن برضه لان اللي انت عملته في المعركه السابقه اكيد اثار اهتمام سيد الشياطين، لان مفيش حد غيرك تقريبا بيقدر يستخدم سحر الظلال، ما بالك بقى انك غطيت جسدك كله بيه. فاكيرا بيقول انا عملت ده وانا مش مدرك بدون قصد لاني كنت خايف يلتهم كلكا. وفجأة اكيرا بيشعر بحاجه فبيأمر الجنود يقفوا فورا، وبيقول مهاره رصد الحضور رصدت حاجه، وبيكونوا الخاطفين اللي الملك قال عليهم واللي بيكونوا ماسكين طفله من الالف وبيهددوهم لو حد اتحرك هيقتلوها. واكيرا بيعرف ان معاهم حد عنده نفس القدره دي، وواحد من الخاطفين بيطلع حبل وبيقول لهم كتفوا بعض. ولما بيشوفوا ايميليا بيعرفوا انها الاميره فبيبقوا سعداء وبيقولوا غرام سما هيبقى سعيد قوي بيها. وفي اللحظه دي اكيرا بيستخدم قدره اخفاء الحضور وبسرعه رهيبه بيهجم على الخاطفين وبيسقطهم، وبعدها بيأمر الجندي اللي معاه يكتفهم بالحبال. وايميليا بتفك الطفله وبتقول لها انت في امان دلوقتي. وبعد تكتيف الخاطفين اكيرا بيستجوب قائدهم وبيقول له قول لي بقى اللي مشغلكم اسمه غرام سما. فواحد من الجنود بيقول لاكيرا انا سمعت الاسم ده قبل كده، ده واحد من افراد العائله الملكيه في مدينه اوروك اسمه غرام، واوروك هي اكبر بلاد في قاره الوحوش. فاكيرا بيطلب منه ياخد اللصوص وباقي الجنود والطفله ويرجع بيهم على القصر، وبيقول له احنا هنقدر نكمل طريقنا لوحدنا. وبعد شويه بيكون وصل اكيرا واصدقائه الى احدى السفن بالفعل، وبيقول عاوزين اول ما نوصل للمدينه نظبط اسلحتنا وكمان انا عاوز ازود قوتي. فايميليا بتقول له هو انت بقوتك الحاليه محتاج قوه تانية؟ فقال لها مفيش مشكله لو كان ده هيضمن لي الانتقام للقائد ساران. يورو قال له في متاهه للوحوش في مدينه الميناء تقدر ترفع فيها مستواك، ولان هيفضلوا 4 ايام كاملين في البحر لحد ما يوصلوا. يورو بيقرر ينام، وايميليا كانت سعيده لانها اول مره تسافر بالسفينه. اما اكيرا بقى فبيكون قاعد بيقرا في الكتاب اللي والد ايميليا اداهوله هديه. واخيرا بيوصلوا لقريه الوحوش، واول ما بيتحركوا بيلاقوا في وشهم مجموعه بيهددوه وبيطلبوا منه يمشي ويسيب ايميليا ليهم والا هيقتلوه. اكيرا بيأمر ايميليا تفضل مكانها وبيتجه ليهم فبيتريقوا عليه وبيقولوا له انت فاكر نفسك مين؟ مفيش اي بشري يقدر يجارينا في القوه، وبيهجموا عليه. وهنا اكيرا بيفعل قدره الظلال وبيوجه هجوم مضاد عليهم وبيعميهم وبيسيبهم وبيكمل طريقه. يورو بيقول له ليه ما خلصتش عليهم؟ اكيرا بيقول له عشان ما اعملش دوشه والفت النظر ليا. والعجيب بقى انه هم ماشيين في المدينه كل اللي كان بيشوفهم كان بيخاف. فايميليا بتسال يورو عن السبب فبيقول لها في القاره دي بيخافوا من القطط السوداء. وبعد شويه بيوصلوا الفندق يرتاحوا فيه، ويورو بيخلع وبيقول لهم هروح اشوف صديق قديم. وفي الصباح بيجي لهم حد، يورو بيقول لهم ده كرو حداد وانا اللي استدعيته، وانا اقترحت اننا نيجي القاره هنا لان فيها افضل حداد في العالم وهو كرو. كرو بيطلب من اكيرا يوري له سلاحه اللي عاوز يصلحه، ولما بيشوفه بيقول له واضح انك فرمته في المتاهه العظيمه، انا اقدر اصلحه لك لكن هيكلفك شويه. اكيرا بيقول له اللي انت عاوزه هديهولك، وكمان انا عاوز شويه اسلحه خفيفه تانية. كرو بيقول له واضح انك قاتل لكن خبرتك قليله واشك انك هتقدر تستخدم الاسلحه اللي هصنعها بشكل كويس. ايميليا بتبقى متعجبه هو ازاي عرف كل ده. فيورو بيقول لها هو مش مجرد حداد عادي لكنه كمان خبير في القتال لانه زمان كان عضو في فريق البطل السابق. كرو بيدي ورقه لاكيرا فيها المواد اللي هيحتاجها لاصلاح سيفه وتكاليف الاصلاح، وبياخد السيف وبيقول له هات المواد دي والفلوس في اقرب وقت. ويورو بيقترح على اكيرا انه يتجه لصيد وحوش المتاهه عشان يقدر يجمع الفلوس المطلوبه والمواد. فاكيرا بيقول له كمان عشان ارفع مستواي، ده شيء مثالي. وبعدين ايميليا بتقول لاكيرا هروح لكرو اساله على حاجه، فاكيرا بيطلب من يورو يروح معاها عشان يحميها، وهو يقعد يدور على شويه معلومات عن المتاهه اللي هنا عشان يكون جاهز ليها. وبيقول له لو في حاجه بلغني عن طريق التخاطر. وعند الحداد كرو بقى بتكون وصلت ايميليا ويورو، وايميليا بتقول له فرقه البطل السابق فشلت في القضاء على سيد الشياطين واللي نجا البطل فقط ورجل من عرق الوحوش اللي هو انت يعني. فقال لها ايوه كان في الف معانا ومات، فلو جاي عشان كده فتقدر توبخيني زي ما انت عاوزه ليه تخلينا عنه. فايميليا بتقول له معنى كلامك كده انكم ما نجيتوش لانكم اقوياء. فبيقول لها ماشي عاوزه ايه يعني؟ فبتقول له علمنا ازاي اقاتل. فقال لها لا انا مش ناوي اعلم حد تاني. فبتقول له معنى كلامك ان كان ليك تلاميذ قبلي. فقال لها مفيش ولا واحد
واحد منهم كان جدير ان هو يكون تلميذ ليا، لانهم اما كانوا بيهربوا من صعوبة التمارين او بينهاروا. ايميليا وقفت وقالت له اوعدك اني لا ههرب ولا هنهار، وبتترجاه يكون معلمها، وبتقول له انا عاوز افضل مع اكيرا، لكن الفرق بين قوتي وقوته كبير وده هيخليني عبء عليه، فلازم اكون اقوى. كرو بيقول ليورو انا قلت لك اني هقبل منك طلبات الاصلاح وصناعة الاسلحة فقط يا كابوس إلديا. يورو بيقول له وانا ما طلبتش منك غير ده، انما الانسة ايميليا فهي مع نفسها مستقلة عني انا وسيدي، ومن حقك تقبل او ترفض طلبها وبطل تناديني بكابوس إديليا. فبيقول له الحداد انت رمز الرعب اللي بس الرعب في قلوب عرق الوحوش على هذه القارة، فليه هناديك باسم تاني؟ فإيميليا بتسأل يورو ايه كابوس إديليا اللي هو عمال يقوله لك ده؟ فبيقول لها اللي حصل ده كم من قرن، كانت إديليا اكثر مدن هذه البلاد ازدهارا، وملك الشياطين بعتني ليها في مهمة للسيطرة عليها، وده كان رد على اقتحامهم لمناطق الشياطين، وكل اللي كان علي يعمله ان اوصل تحذير للقوى اللي بتحكم المدينة، وعملت ده واستخدمت قوتي لبث الرعب في قلوبهم. لكن في اليوم ده غرائز الشيطانية سيطرت عليا ودمرت المدينة بالكامل بجيوشها بشكل دموي، على الرغم من ان ما كانش ده المطلوب مني. ومن وقتها عرق الوحوش اطلقوا عليا كابوس إديليا، ومن وقتها بقت القطط السوداء هنا زي الكابوس بترعب الكل. يورو بيقول للحداد طول ما انا بخدم سيدي اكيرا فعمر الماضي ما هيتكرر ولا تحصل المأساة دي تاني، فلو عاوز توبخني على اللي حصل زمان حقك. كرو قال له مفيش حاجة ليك جوايا عموما، وبيتذكر المرة اللي قبل دي اللي قابل فيها يورو. وقتها كان كرو واقف امام قبر اخته، وقتها يورو طلب منه ينتقم لعيلته منه، لكن كرو رفض وقال له انت مجرد اداة في ايد سيد الشياطين، واختي اصلا لا ماتت بسببك ولا بسبب سيد الشياطين، لكنها ماتت وهي بتحاول تساعد اللي كانوا تحت الانقاض بعد الدمار اللي سببته. الشخص مننا قتلها وقتل الكثير عشان ما كانش عاوز يساعد حد ويهرب لوحده، والشخص ده هو غرام كلاستر من العائلة الملكية، ده اللي طريق عنده. ايميليا بتقول له وانت قتلت اختك؟ فقال لها لا، لانها ما كانتش هتحب ان اعمل كده، وعموما مر قرن من الزمن على الامر ده. فإيميليا بتقول له انت جبان واختك مخليها حجة مش اكتر، لانها اكيد كانت هتتمنى تنتقم ليها، وانت بس خيالك اللي صور ليك ان ده هيكون احسن، لاني برضو حصل معايا حاجة زي كده وكنت ببرر هروبي عشان اختي لحد ما قابلت اكيرا وعرفني غلطي وواجهت مشاكلي. كرو بيتضايق من كلامها وبيطلب منها تمشي فورا، وبعدها بنشوف اكيرا في وسط المدينة بيتمشى وهو بيفكر هيدخل ازاي للمتاهة اللي هنا، لان مش بيدخلها غير مستوى معين من المغامرين، وبيقول انا هستخدم مهارة اخفاء الحضور وادخل براحتي. لكن فجأة بتهتز الارض من تحته وبيشوف الناس بيجروا ومن فوقيهم وحوش مرعبة بتطاردهم وبتدمر المكان. اكيرا بيصدم، ومن على بعد يورو وإيميليا بيشوفوا اثار الهجوم فبيتجهوا لهناك، وبتظهر هالة زرقاء مرعبة بتلتهم اللي في طريقها. إيميليا بتحاول تتصدى ليها بسحرها وبتطلب من يورو يساعدها، هي هتصد الهجوم وهو هيبعد اهل البلدة. وهنا بتظهر امامها واحدة على وحش، ودي هي اللي كانت اعطت لتلك الكرة وتسببت فيما حدث لها بعد كده. وبتكون طبعا عارفة إيميليا، وإيميليا بتعرف ان دي اللي خدعت اختها زمان. التانية بتقول لها اعرفك بنفسي الاول، انا اوروم تيريس، سيد الشياطين طلب مني اقضي على الكل واسيبك انت بس. وبتستخدم آلة موسيقية فبتتحاصر إيميليا بالهالة الزرقاء عشان ما تخليهاش تقف في طريقها. اما اكيرا فبيكون بيقتل في الوحوش بخنجر وبيتواصل مع يورو ذهنيا وبيسأله اللي بيحصل. يورو بيقول له للأسف الأميرة إيميليا اتخطفت، الشيطان المتسبب في الهجوم ده خدها للمتاهة. أكيرا بيجري بسرعة ناحية المتاهة لإنقاذها وبيكون قلقان جدا عليها، ولما بيوصل أمام المتاهة بياخد سيف من اللي واقعين على الأرض وبيبدأ يقتل في الوحوش اللي في طريقه. وبعدها بيوصل يورو واللي بيعتذر ليه إن إيميليا حصل لها كده وهي معاه. أكيرا قال له ما بقاش مهم الكلام ده، الأهم إننا لازم نتخلص من كل الوحوش اللي في المكان. وبيأمر يورو يبعد من المكان عشان ما يتأذاش لأنه هيفعل سحر الظلال، فبسرعة بيبعد يورو. وبعدها أكيرا بيفعل سحر الظلال جحيم الظلال، وقتها ظلال أكيرا بتنتشر في المكان وبتقتل في الوحوش. أكيرا غضبه كان عمال يزيد وقوة الظلال برضه عمالة تزيد. وقتها أكيرا شعر إن في حد تاني غير عائلته مهم في حياته لازم يحميه، لكن من كتر استخدامه لسحر الظلال فقد الوعي لأنه استنزف كل قوته فسقط على الأرض فاقدا الوعي. فيا ترى إيه اللي هيحصل يا أصدقائي؟ ده اللي هنعرفه في القسم القادم إن شاء الله. فما تنساش يا صديقي تدعمنا بلايك وتعليق عشان نستمر. السلام.